الطريق السيار في الجزائر وغنشوفوا في المغرب. عندك ال kilométrage، يعني كاينه 127 الف كيلومتر في الجزائر وكاينه 1800 كيلومتر في المغرب. بق يلا، ها واحد الصفار راح زيد. عندك طرق، يعني طول الانفاق، يعني les tunnels، عندك 4600 كيلومتر، وعندك في المغرب 2000 2270. دابا نتوما اللي بغيتوا المقارنه، ياك؟ نتوما اي حاجة كتقولوا الجزائر ما عندهم والو، عندهم هاد، ما عندهم، فهمتي؟ كتقول عندهم غير العدس وعندهم، فهنوري لامك العدس كي داير. ها العدس المحمض، هذا هو، هذا العدس المخلل، هذا العدس المخلل. ها انت عيش ليا، زيد زيد نزيدك. ها انت عندك الجزائر عدد يعني الترامواي في سبعة مدن، يعني وفي المغرب جوج ديال المدن اللي فيها الترامواي، كاين في الرباط والدار البيضاء، ولكن الجزائر في سبعة مدن. يعني دائما الجزائر متفوقة فاش ما بغي، متفوقة بزاف ديال الامور، يعني في الرجولة، في بزاف ديال الامور. الجزائر عاوتاني عدد الجامعات السيدي عندك 108، المغرب 29. زيد عدد المستشفيات، دخل لعندي العياشي، اسمع مزيان، وهادشي راه ماشي راه كاين هادشي، دخل جوجل الشريف جوجل. يعني نتوما عندكم كلشي، الامبراطورية الشريفة والعفيفه، انت دير الامبراطور جوجل، ضرب الامبراطور جوجل وغادي يعطيك داكشي، راه ما كاينش داكشي مدروس. عندك عدد المستشفيات 300، وعندك في المغرب 149. دائما الجزائر متفوقه. اش غادي تقول في هذا الشيء؟ ها عندك سيدي عدد المطارات 157 مطار في الجزائر، وعندك في المغرب 19. عدد الموانئ 53 في الجزائر، وعدد الموانئ في المغرب 38. هادو نزيدو نزيدو نزيدو، مازال مازال. قارنا عاوتاني هادو 10 دول عربية الأولى من حيث عدد المستشفيات، يعني هذه قلناها. فالمغرب الجزائر 1700 مستشفى، وفي المغرب يلاه 176. والمغرب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نزيدك العياشي ولا بركة. نسبة البطالة بين المغرب والجزائر، عندك الجزائر 11.8، وعندك المغرب 13.1%، يعني في 2024. لا حول ولا قوة إلا بالله. وفي سنة 2021 قرر رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون برفع قيمة منحة البطالة لصون كرامة الشباب الجزائري، لصون كرامة الشباب الجزائري. شفتوا الفرق بين، بغيتي تشوفوا الفرق بين الجزائر والمغرب، فرق كبير. اللي بغى يدخل يقرا هاد، يدخل يقرا يعني هاد المسائل في جوجل. وعندك سيدي تصنيف الرعاية الصحية، الجزائر وكينيا تتقدم على المغرب. يعني تيقول له، تيبين لك هنايا يعني بان دائما الجزائر كتفوق على المغرب فيما يخص التعليم، الصحة، النقل، يعني في جميع المجالات، التنمية البشرية، في كل شيء. وهادشي بالارقام، وباش ما نضيعش الوقت، اللي بغى غادي يدخل ويقرا، فهمتيني؟ الجزائريين صافي والله العظيم كيديروا لكم، عرفتي كيديروا لكم؟ تيديروا لكم سميتو الرقيه، تيرقيوكم. يعني انا عاد عرفت بان الجزائر هي الدواء ديالكم، اقسم بالله العلي العظيم الدواء ديالكم هي الجزائر. كنت كنبغي نهبط لهذا المستوى، ماشي هو، ولكن نتوما اللي اضطريتوا. ماشي مستوى، دي راه حقيقه، انا هادشي راه حقيقه. انا نكذب؟ الرجال رجال والرعاوين رعاوين، صافي. المغاربة هذه هي حياتهم، ما كيدخلوش فيها، كيخليو حياتهم ويتلاحوا حياتهم.